بشار الأسد، وبشار قائدنا الأسد وما في مثله بسوريا كله، وكل مين عم يحفر علينا من برا ومن جوا هذا كله مردود عليه أصلا، وما حيجينا أحسن من هيك رئيس. ايه، ونحن عنا يا بالدنيا كلياتها، ونحن فدا فدا. ونحن انا اولادي هلا مسافرين، وانا جايبه دفتر العائلة مشان كمان نرد، يعني انه يكون انه ان شاء الله شيء منيح لهم لهالبلد وكلها. شكرا. ويكون الوضع كله يكون. شكرا لك. باذن رب العالمين. كلمة؟ تفضل. نحن والله.